بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. भाईजान बैठ जाओ, बैठ जाओ, बैठ ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. سبحان الله. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار. سبحان الله. واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. سبحان الله. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا الله ما شاء الله. ربنا آمين. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك. الله ما شاء الله ما شاء الله. بارك الله. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب ਉਹ ਬਾਈ ਜੀ ਬੈਠ ਜਾਓ, ਪਿਛਲਿਆਂ ਨੂੰ ਵੇਖਣ ਦਿਓ। भाई बिठाओ ना भाई, पहले भी बैठे सीगे। ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ما شاء الله. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته
وما للظالمين من ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان. سبحان الله ما شاء الله. الله مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ما شاء الله ما شاء الله. سبحان الله. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة. ما شاء الله. إنك لا تخلف الميعاد. ما شاء الله. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة. إنك لا تخلف الميعاد. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى. سبحان الله. الذي خلق فسوى بارك الله. والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى. سبحان الله. والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء
ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما الله أكبر. إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى صدق الله العظيم.